الخلفاء جمع خليفة، وهم الذين خلفوا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في أمته علما وعبادة ودعوة وولاية. هؤلاء هم الخلفاء الراشدون، وعلى رأسهم الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. ولهذا حث الإمام أحمد رحمه الله على اتباعهم، وقال لا تخرج عن قولهم، لأنهم خلفاء راشدون. والراشد اسم فاعل من الرشد، وهو ضد الغي، كما قال عز وجل قد تبين الرشد من الغي. المهديين الذين هداهم الله عز وجل، فرشدهم مبني على هداية الله لا على مخالفة الهدى.